السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي، فيما كنتم مرحبا بكم في شرح مصور جديد. صراحة حتى كنت بيت الناس، ولكن تواصلوا معي شي وحدين اللي هما كيتابعوا سلسلة لقاء مع الموجي ولا سعيد العبيوي، وقالوا لي يا سعيد علاش لي ما تهضرش لنا على لي ريزولطا ديال لي زيكول وكذلك على الكليات والجامعات المغربية بصفة عامة. أصدقائي، فأنا كاستجابة وكذلك المجموعة ديال الطلبات، وكذلك قريت لي كومونتير ديالكم، وسمحوا لي حتى لما جاوبت على شي وحدين راه فعلا كنقراهم، راه ماشي ما كنقراهمش، كنقراهم وكنحاول اني ندير لكم هادشي في شروحات مصورة. ولكن حاولوا كذلك حتى نتوما انكم تدعمونا. ما فيها بس الا خليتوا لي كومونتير وتابونيتو في لاشين وفعلتوا الزر ديال الجرس باش توصلوا بجديد الفيديوهات اللي كنقدموهم على القناه، وتبارطاجيو الفيديوهات ديالنا على مع الاصدقاء ديالكم. اصدقائي، غادي نمشيو مباشره لسميتو المدرسه العليا للاساتذه اللي كاينه بالرباط. غادي نشوفوا لي ريزولطا، وكذلك نشرح لكم بزاف ديال الحوايج اللي بطبيعه الحال كيهموكم. هذا هو الموقع ديال الكليه. داروا عليه مجموعه ديال التحديثات، وكذلك كاينين حوايج اللي ممكن انكم بطبيعه الحال انكم تستافدوا منه. حنا اللي كيهمنا هو كنجيو لهنا وكنلقاو ريزولطا دو كونكور داكسي. كما كنتم معنا كاينين الاجازات في التربيه، وكاينين كذلك الاجازات المهنيه، وكاينين حوايج اخرين غادي تزادوا فيما بعد. الى اختارينا مثلا نختاروا حنا واحده وغادي تطبقوا عليها كاع غادي نختار اجازه مهنيه، وغادي نختار اجازه في التربيه باش نشرحهم لكم ايتاب باغ ايتاب. الاجازه المهنيه غادي نختار مثلا هاد ليسونس بروفيسيونيل لونغ ايترونجير ابليكي، ياك نختاروها ونمشيو لها بشويه بشويه. ونختاروا كذلك مسلك الإجازة في التربية تخصص التعليم الثانوي الفلسفة، ياك ها هما اختاريناهم بجوج باش نشرحهم لكم ايتاب باغ ايتاب. كما كتشوفوا في هذا الاعلان اصدقائي صديقاتي، بانه تيقول لك ريزولطا دو كونكور داكسي على فيليير ال بي، يعني ليسونس بروفيسيونيل لونغ ايترونجير ابليكي، ودايرين لكم هنا افي اون غران، ياك هنا تيقول لك بان الناس اللي تقبلوا في لا ليست برينسيبال، يعني اللائحه الرسميه اللي لقاو اللي سميتهم كاينين في اللوائح الرسميه لتحت، ها هما غادي ننزلوا ليهم، ياك غادي تقلبوا على سميتكم، غادي نمشيو نبحثوا حنا على السميات هما الاولين، عاد كديروا كنترول اف ونقلبوا مثلا على سميتنا. مثلا بغيت انا سعيد كنقلب على سميتي، واش كنت في هاد لا ليست ولا ما كنت، كندير سعيد هكا، ياك الا شفتوا معايا كاينين جوج ديال السواعد. كاينه سعيده، ياك وسمحوا لي انا هي كنعطيكم مثال، وتسمح لي سعيده قلبت على سميتها. وكاينه عندنا السعيدي سنه، جوج ديال السميات. نقلبوا مثلا على هدى، مثلا نشوفوا واش عندنا شي هدى هنا. ها هدى هنا، عندنا ثلاثه ديال هدى وهدى. هدى الاولى وهدى الثانيه وهدى الثالثه. نقلبوا مثلا على حسن، انا غير كنعطيكم مثال والله الا غير باش نبسط عليكم الامور. الحسني مثلا نشوفوا عندنا الحسن واحد، عندنا الحسني كاع ما كاين حتى عندنا حسن، ياك هادشي غديروا. حاجه اخرى اللي غادي نشرح لكم اصدقائي، حيت بزاف ديال الناس اللي ما طلبوني، عندكم الفتره ديال التسجيل باش انكم تسجلوا من البارح، يعني من 23 عندكم 23 24 25 عندكم 23 24 27 و 28، باعتبار ان 25 و 26 السبت ما كتفتحش الاداره، ياك نيت 27 هي هذيك. شوفوا عندنا 25 و 26، 25 و 26 ما كتكونش مصلحه الشؤون الطلابيه، داكشي علاش دايرين لكم 23 24 27 28، غير باش نعطيو معلومه اللي هي اكيده بطبيعه الحال. وبان مصلحه الشؤون الطلابيه راه كتكون فاتحه من 10 ديال الصباح حتى ل 4:30 ديال العشيه. دابا شنو هما الوثائق اللي خصكم انكم تجيبوا؟ قال لك لي كونديدا دو لا ليست داتونت، يعني دوك الناس اللي هما كاينين في اللوائح ديال الانتظار، غادي يتم الاخبار ديالهم على تاريخ التسجيل الاداري بطبيعه الحال في حدود دوك المقاعد اللي هي المقاعد الشاغره بهذا المعنى. يعني فينا وقيتا كنرجعوا لي ليست داتون. مثلا شي واحد مشى من لا ليست برينسيبال
يعني ما بغاش هو ليناس، مشى مثلا الاف اس او كليه علوم التربيه، ولا مشى دار الميتين، ولا مشى دار شي، ولا دار ليزاف يعني، ولا دار شي مدرسه ولا شي كليه اللي هي قريبه للمحل ديال السكنه ديالو. دابا حنا غادي نهضروا دابا مع الناس اللي هما تقبلوا في اللائحه الرسميه اللي لقاو سميتهم في هاد لي ليست اللي هضرت لكم. غادي يجيبوا معاهم واحد لاكوزي دو برينسكريبسيون اون لين، يعني داك الوصل اللي استخرجتو من لا بلاتفورم غتجيبوه معكم. شهاده البكالوريا الاصليه كذلك حتى هي، نسخ من بيانات يعني الشواهد يعني عفوا بيانات النقاط ديالكم ديال البكالوريا الاصليه. كذلك هنا نسخه من بطاقه التعريف الوطنيه، وهنا جوج تصاور يكونوا جداد، يعني بحال ديال لاكارت ناسيونال ولا بحال ديال الباسبور ولا بحال ديال البيرمي. هنا شهاده ديال التامين، وكذلك بالنسبه للشهاده ديال التامين غتدخلوا للموقع ديال جامعه محمد الخامس وتشوفوا واش كاين شي نموذج سمو ولا كاين شي سيت اللي هو تيتسجلوا فيه، ولا ممكن انكم تدخلوا سيكاريم.com وانكم ديروا واحد وتخرجوا ديك الشهاده ديال التامين. تخلصوا لها تقريبا شي 80 درهم هكاك ولا 100 درهم. وعندكم هنا جوا كبير يعني A4 غتكتبوا فيه السميه ديالكم، والسميه الاسم الكامل بطبيعه الحال، لو نون اي لو برينون يعني الاسم الشخصي والاسم العائلي، وكذلك غتزيدوا فيه حدا الاسم ديال الشعبه ديالكم. وهذا الشيء بطبيعه الحال راه ما كيعنيش بانكم راه صافي تقبلتوا. يعني الا غلطتوا في شي معلومه في الموقع ديال التسجيل ملي كنتو كتسجلوا، شحال من مره قلت لكم ملي درت لكم الفيديوهات، غادي تاكدوا من دوك المعلومات كاملين دخلتوا في ديك لا بلاتفورم ياك، وغادي يقارنوهم مع دوك الوثائق اللي نتوما جبتوا. اي خطا ولا شي حاجه زورتوها ولا كتبتو فيها بتحت مثلا 14 ودرتي 12 ولا درتي 14 وانت عندك 12 ولا عندك 10 ودرتي 16، فهادشي غادي تاكدوا مزيان منه، وغادي يجيو للحساب معكم. وإلا لقاو شي واحد مزور دوك النقاط ولا كذب فيهم اللي تيكذب عليهم، فغادي يتم الرفض ديالو. ها هي votre inscription ni définitive qu'après vérification et approbation du dossier physique d'inscription par le service de scolarité. دونك شرحت لكم هذيك المعلومه. هادشي اللي كان اصدقائي. دابا نشوفوا لي ليست داتون. دونك هنا راه دايرين لكم هنا مثلا فيليير لونغ étrangère appliqué I5 بطبيعه الحال، وداير لكم هنا الباركور يعني هو المسار انجليزيه فرنسيه عربيه، وهنا السميات ديالكم راه مرتبين وعطيتكم الحل باش انكم تقلبوا عليهم. دابا سي سعيد من بعد ما كملتي من لا ليسونس بروفيسيونيل دوز لنا الله يستر عليك الاجازه في التربيه، غنشرح لكم حتى هي ونشوفوا واش نديرين فيها. بالنسبه للنتائج النهائيه ديال ولوج مسلك الاجازه في التربيه تخصص التعليم الثانوي الفلسفه ياك، غتدخلوا لهنا ياك وغادي تلقاو الاسماء ديالكم راه مرتبين، يعني ما كاين حتى شي اعلان اخر اللي هما حاطينه. هنا داير لكم لوائح ديال الانتظار، يعني الا مشى شي واحد من اللائحه الرسميه فغادي يتم التعويض ديالو بشي واحد في لائحه الانتظار. هادشي اللي كاين اصدقائي. باقي عندكم شي حاجه بغيتو تعرفوها فانا راه الاشاره ديالكم، وكنضرب لكم موعد ان شاء الله تعالى في لقاء اخر باذن الله تعالى. كان معكم سعيد عبيوي. ما تنساوش انكم تابونوا في لاشين وتفعلوا الزر ديال الجرس باش انكم توصلوا بجديد الفيديوهات. وكنعتذر منكم راه حيت عييت بزاف، يعني ما سهل انك تبقى تحط فيديوهات وللاسف بان ما كنلقاوش بزاف الناس كيتفرجوا ما كيخليونا لا كومونتير لا لايك لا سبسكرايب، ولكن الاهم عندنا هو ان نوصل لكم المعلومه وانكم تستافدوا منها. تحياتي اليكم اصدقائي، والله يسر لكم جميع. وبغيتكم انكم تقولوا لي بانكم راه تقبلتوا في شي مدرسه ولا شي معهد، وغادي نكون فرحان بزاف، وغادي نعرف بان هذاك العمل اللي كنديرو راه ما مشاش هباء منثورا. نتلاقاو في فيديو اخر اصدقائي.